السلام عليكم اخواني اخواتي الحبيبات ديالي، كي دوزتو نهاركم اليوم ديال رمضان الاول في رمضان؟ راه شوية كيدوز صعيب. ايوا الانسان كيكون باقي ما انسجمش شوية مع رمضان وداكشي والصيام وداكشي والعمل. الانسان اللي كيفيق بكري وداكشي تيكون شوية عنده شوية اكثر من اللي جالس في الدار. صراحة اللي خدام تيفيق بكري، قلة النعاس وكينوض هو صايم وباقي ما انسجمش مع الصيام، شوية كيدوز عليه النهار شوية ثقيل ولا بدا شوية العيا. ايوا يومكم سعيد، واليوم ان شاء الله يوم جديد وفيديو جديد. اليوم غندير معكم بسيطلات، ماشي بسيطلات mais غندير معكم واحد السيجار وبريوات ديال الحوت. ما يكونش فيهم المقادير بزاف، غير الحوت وال vermicelle عادي، كروفات، شوية ديال الكالامار، شوية ديال ال merlan، يعني ماشي شي مقادير كثيرة. تقريبا درت شي نص كيلو ديال ال merlan، واحد ال merlan كبيره، نص كيلو ديال الكالامار، اولا نقولوش كالامار، كتقولي saint-pierre، saint-pierre تا هو مزيان، ونص كيلو ديال الكروفات، وتقريبا واحد ال paquet ديال ال vermicelle ديال جوج، هذيك ديال الروز اللي تيكون فيها جوج مربعات تقريبا هكاك. كيف ما كتشوفوا غندخلت معكم directement. كما كتشوفوا يلاه لقيتوني كنقي دابا انا في الحوت ديالي، درته في الفران بالعشوب، راك عارف الاقامة ديال الحوت، بورقه سيدنا موسى، شوية الزعتر. كيف ما كتشوفوا ممكن اعشاب ديال الزعتر اللي من السما كلها صافي، وكترشيهم داكشي والحامض. انا كنت ندير معاهم الحامض، الطرفه ديال الحامض داكشي. لقيتني يلاه كنحيد منهم الشوك وكنديرهم في المقله، وهذا مكان. ودخلت من الفران حتى طابو مع شوية زويته ديال زيت العود، ماشي بزاف، شي قسمين جاي ربع ساعة هكا، كاين ناس même pas كاع، صافي تقريبا قسمين على حسب الفران. الا كان سخون على قسمين كتحيدهم، ما تخليهمش باش ما يتجمعش الكراميل بزاف. en tout الحوت ما يخصوش يقصح، خصو يبقى رطب شوية لان مازال عنده طياب ومازال عنده. المهم بقاو معايا الاخوات ديالي العزيزات ديالي، بقاو معايا هذا رمضان غنبرعكم حوت، دجاج، عصيرات ان شاء الله. الله يرزقنا الصحة والسلامة. ايوا الاخوات ديالي دابا انا غنوريكم يعني داكشي كله المقادير اللي غادي نديرو دابا. ملي كلشي وجدتو، انا وجدت la sauce ديالي اللي دايرة فيها فلفله حمراء والثومه واللقامه ديال الحوت، وعاد درت عليها شوية ديال التحميره، شوية ديال البزار، شوية ديال الجبير، شوية ديال الخرقوم، يعني التوابل ديال البيت، معاهم هذاك شوية ديال اللقامه ديال الحوت، وشوية ديال الهريسه، شوية ديال الحامض مصير داك اللب ديالو، وطحنت داكشي كلشي في ال hachoir. بالنسبة لل vermicelle ها هي سلقتها وقطعتها وزدت عليها champignons noirs، champignon الكحل، انا حتى هو دوزتو في ال hachoir، قطعتو شوية باش يكون رقيق. بالنسبة للكرافات ها انا خليتو حتى الاخر لان الكرافات كيطيب دغيا دغيا. اللي غنديرو في الحشوه حتى الاخر الصوجه اللي جارية، ما نكثروش منها بزاف، هي شي 3 المعالق ولا 4، كتعطي حتى واحد le goût زويون. والزبده اللي غادي نبداو بها دابا نشحروا بها الحوت ديالنا هي شوية ديال زيت العود، وديك الساعة نشوفوا المليحه وداك الشيء نسمو على الذوق ديالنا، كل واحد يمشي على الذوق ديالو. كاين اللي كيبغي الملح كثيرة، كاين اللي لا، كاين اللي كيبغي هذا النوع ديال الاقامة وكاين اللي ما تيبغيهش. المهم كل واحد يدير على الذوق ديالو هو. المهم انا هادشي اللي عطيتكم دابا راه زويون وكيجي واحد le goût واعر فهاد البريوات ديال الحوت او سيجار ديال الحوت. غادي تجربوه وتردوا عليا الخبار. ها هو كما قلت لكم قبيلة، ها انا حيدت له كيف ما كتشوف، حيدت له الشوك، درتو هنا معاه هذا الربطه ديال القزبر ومعدنوس. انايا ما قطعتوش دابا جديد، mais كان عندي في ال congélateur. انا درت هنايا تقريبا واحد 4 المعالق ديال القزبر والمعدنوس، كنكثروا المعدنوس اكثر من القزبر. وهنا انا كيف قلت لكم انا حطيت الزبدة وشوية ديال زيت العود. في المقله هما كيذوبوا باش نزيد عليهم هاد الكرافات. غنزيدو نجيبو شي شوية، يعني ماشي بزاف، حيت عرفتي الكرافات ما خاصوش يطيب بزاف باش ما يجيناش قاطع، تقريبا من نظن حيت مازال غيطيب وسط البريوه كلشي غيزيد في الطياب، يعني كلشي كديري ليه نص طيبة نص طيبة. كالامار والخرافات ما تيبغيوش يطيبوا بزاف باش يبقاو شوية شادين اللوغو ديالهم وما يقصحوش، هما دغيا تيقصحوا تيصغاروا وتيولي فيهم واحد الشكل ما كيبقاوش يبانوا كاع الا ما كنتيش رديتي البال الطياب ديالهم. غير شوية واحد 5 دقائق même pas، تقريبا 5 دقائق صافي وكديري عليه الشيء الاخر. بالنسبة انا déjà كنت دايرة فيه شوية ديال الخامة وشوية ديال المليحه وبودره ديال الثوم، وبقاو معايا حسن نديرو المقادير اخرى ان شاء الله. على ما تشحر شوية الكوفيرات ونزيدو عليها اخويا اختي اخواتي، ونزيدو عليهم سمحوا لي، نزيدو عليهم هاد الحوت هذا اللي راه حنا déjà مصايبينو ومنقينو من الشوك، وعاد نزيدو عليه ال vermicelle ديالنا ونزيدو الصوجا وندقو ديك الساعة ملي نجمعو كلشي نخلطوه مزيان وينسجم مع بعضياتو. غادي ندوقو على خاطر الملح الحرور هادي، نشوفوا اشنو اللي ناقص نزيدوه. عيننا ميزاننا، كل واحد ولسانو، كل واحد والذوق ديالو. نتمنى ان شاء الله نكون عند حسن الظن ديالكم وتعجبكم هذه الوصفة هذه ديال البريوات بالحوت. كتجي زوينة صراحة، قالت كتجي واعرة و en même temps ما فيهاش، انا ما ندخل فيها لا خضرة لا والو، الحوت comme ça، حوت وال vermicelle باش يبقى المذاق ديال الحوت، ما مدخله لا خيزو لا قرعه لا حتى شي حاجة. حيت ملي تنبغي ندير بريوات ديال القرعة ولا الخضرة وداكشي كندير غير الخضرة بوحدها ب la sauce ديالها، كتجي حتى هي فيها le goût ديال الخضرة وكتجي واعرة. وكل حاجة كنديرها كنبغي نديرها بوحدها باش كل حاجة يبقى عندها الذوق ديالها. كيف ما كتشوفوا اخوان ديالي اخوات ديالي، انا هذيك المقله كنت دايرة فيها ما قداتنيش ملي زدت ال vermicelle، يعني ولا داكشي كثير، الحشوه ولات كثيرة. انا حولتها هنا لهاد المقله هذه، انا كنشحرها باش ما يبقاش فيها تخلط، تنسجم ليا المقادير كلها وديك la sauce اللي درت، وندوق ونشوف الملح، نشوف هادي نشوف هادي. دابا عاد غنزيد شوية ديال الصوجا، ماشي بزاف، جهد 4 المعالق. هادي اللي جارية راه ما تكونش ثقيلة بزاف، ماشي بحال ديك اللي خاسرة، ديك اللي خاسرة تكون شوية ثقيلة، ما خصكمش تخونوا منها بزاف. هادي quand même درتي 4 المعالق، جهد 4 المعالق مزيانه، كتعطي واحد le goût زوين وصافي، كاين اللي تيبغيها وكاين اللي ما تيبغيهاش. وديما ديري نقصي شوية من الملحة، لان هاد المقادير اللي كندير انا كلها مالحة، ديما حاولي تنقصي شوية من الملح باش تجيك هي هذيك، ما ياكلوها كلشي، ياكلها اللي مريض اللي صحيح اللي الصغير الكبير. وكنتم كتعرفوا دابا الناس كلها تقريبا مريضه على la tension، على السكر، الله يشافينا ويشافي جميع المسلمين. وبقاو معايا ان شاء الله. دابا انا الحشوه ديالتي ها هي موجودة، غنطفي عليها ونخليها حتى تبرد، وغادي نبدا نطوي في البريوات ديالي والسيجار. نص غنديرو سيجار ونص غنديرو بريوات ان شاء الله. ونتمنى ان شاء الله تكونوا تبعتوا معايا الوصفة ديال البريوات ديال الحوت. نتمنى تجربوهم، راه كيجيو زويونين، انا مجرباهم مرارا برمضان اولا برا رمضان، مرة كنديروهم راه كيجيو هائلين صراحة دكال. وما تنسونيش بال like وتفعيل الجرس وب les commentaires ديالكم زوينين، وخليتكم على خير ويومكم سعيد ان شاء الله وفطوركم شهي. ودابا اخواني اخواتي ها هما البريوات ديال الحوت وجدوا، انا دابا تنصايب فيهم تنطويهم. المهم ها هما كيف ما شفتوا جاو زويونين ساهلين ماهلين وفي البنه ان شاء الله حتى تذوقوهم معايا وغادي تعرفوا كيفاش جاو. وما تنسوناش من لايكات و les commentaires ديالكم ومن j'aime، وشكرا للمتتبعات ديالي. في امان الله.